هذا كناري ولا مقنين؟ انا نعرف لهم، ما راكش نشوف. السلام عليكم، واش راك؟ ça va شيخ؟ عباك انتوما راهي قدامكم سوق هراس. كي تكون قدامك سوق هراس تسمى المقنين chardon، لازم يكون عندك المقنين. هذا واسمه واش من راسه هذا؟ صدقني ما على بالي. بعد عنده واحد العامين هكذا. هذا mâle راه واجد. تما انت توكلوا وتشربوا ما بالكش كاع واش كاين، ناقصه ماكله، زيد لي الماكلة. ça va راك مليح؟ والله غير لاباس، رانا عندكم. مرحبا، رانا ندوروا في القالمه. إيه مرحبا بكم عندنا. القالمه عجبتنا. ربي يبارك فيك. بارك فيك. وشنو الحاجة اللي تعجبك في قالمه؟ انت من قالمه؟ انا قالمه، من قالمه. واش وصف لنا قالمه؟ واش تقولنا عليها؟ قالمه هاك تشوف فيها، قالمه la Ridanouna، هاك تشوف فيها. لا la Ridanouna هذه هي place du 20 اوت، هذه هي ساحة 20 اوت. ساحة 20 اوت. ايه هذه هاي وين plaque تحت من هنا نطلع.